سيدي وقطع صبر. يا ويلي، رمضان هذا وانت باقي مازال باغي تقرقر وتشرب بلا حشمه بلا حيا، ما حشمتيش؟ وياك انت اللي جايبه القرعه. ونوض راه باغا ندور الحريره. واش انا دورتك حتى انت؟ بغا غندور الحريره؟ بغيتي تدوري الحريره، سيري خذي الموتور ودوري انت وياها وخليني انا باغي النعس. ولا الزمر، انا باغا ندورها بمطيشه. يعني ما محتاجاش الموتور؟ محتاجه لك حتى تحل لي القرعة ديال مطيشه باش انا ندور الحريره. كي دابا بغيتي تدوري الحريره وليتي مدورة لي انا. انا ما دورت لك والو، راه انت اللي كتقلب لمن تدور الحبس. وراه انت اللي باغا تدوري لي النقشه. راه غدورها ليا في الخوا. وانا دارت لك في الخوا، عمريها. لا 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 لا، لا. صافي، تا بغيتيني ندور فيك. انت تدوري فيا من انا جرده، وسيري سيري تدوري ودي في جهة دارك. اش كدير؟ قلت زعما نشعلو بحال الند. راه انا اللي غندمك. صافي، ملي شعلتي انت بلا ما نشعلو هو. يلا دابا اش غنبقى ندير انا؟ فايق مع 11 الصباح في رمضان، واش كاين شي واحد تيفيق في رمضان مع 11 الصباح؟ واش بغيتيني نصوم النهار كامل؟ انا راه ماشي مؤمن حتى لديك الدرجه، نص نهار كافيني معاك وقاضي ليا غرض. لا حقا، نوض حل ليا قرعه ديال مطيشه وعاود رجع نعس. كي غندير نرجع نعس انا في الدار فيها الكوكوط كتصفر، الكسكاس كيكسكس، المقله شبعانه زيت كتشتش، زاهيه الوقت ما بين الماعن عندي في الدار. نوض باش وكنا كانت شي حريره تحمر الوجه، كنا كانت شي حريره فيها شي مذاق زوين. عمرني شفت انا شي حريره فيها المذاق ديال المرقه. والحمص ما كتفسخيش، كديريه بجلوفو وفي راسك راه الحمص بوحدو مجهد، عاد باش تزيد جلوفو والكرافس. يلا دابا واخا حنا نغمضوا عين الكرافس، لاش؟ يلا الوقت مكرفسه وتزيدي تجي تكرفسينا بالكرافس. العدس اللي كديري اكثر من الصداق اللي عطيتك، وكنضرب زلافه وحده من الحريره كنتقلب في بلاصتي، ولا تخلي لي الوقت فين نمشي نعس بحالي بحال عباد الله. وراه داكشي علاش ما كنصليش التراويح نيت، بغيت ربي ياخذ فيك الحق. اما دوك البيتزات اللي تتصوبوا ربي هو اللي غيجازيك عليهم، اما العبد ما عنده ما يدير. الطاليان مساكن من نهار بديتو تصوبوا نتوما دوك البيتزات والطاليان لور لور، عرفتي شحال من واحد مات فيهم غا بالفقصه، ما تسرطتش ليهم والو. كيفاش حنا تصوبوا دوك البيتزات؟ انا تنقول لك الا كنتي غتدفعي شي دار الفيزا ديال الطاليان بلا ما دي تصاور ديال دوك البيتزات اللي صوبتي، راه ما غيعطيوكش. الكوزينة شبعانه معن بلا فايده، المقراعي، كوكوط، الكسكاسي، لاش؟ يلا لاش دابا تقوت لما عندك؟ خد عليك بالله، لاش؟ يلا يلا لاش 14 عاشق وانا وياك غا جوج عاشق وعاشقه؟ لاش 40 عاشق؟ وذاك المدلك، يلا هذاك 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 المدلك اللي هازه في يديك انت دابا لاش تيليق؟ يلا ياك انت ما تتصوبيش الشباكين، وقولي لي يا لاله ذاك المدلك لاش مزاحم معنا في الدار؟ يلا قولي لي هذا المدلك لاش تيليق؟ علاش تيليق؟ ماشي باش نصاوب الشباكيه، باش نشبك بيه مع الضحيه.